يا مساء الجمال، اهلا بيكم في الحلقه الثالثه في برنامج في المرسم مع منعم. انا منعم الرسام، وفي الحلقه دي هنرسم البق او الفم. في الحلقه النهارده هنتعلم ازاي نرسم بق، ولو انت فاتك حلقه العين وحلقه المناخير هتلاقيهم في الديسكريبشن تحت، روح اتفرج عليهم. بعد كده تعالى نخش على البق مع بعض. لو انت اتفرجت عليهم يبقى كويس، تاكد انك عامل لايك تحت وانك عامل سبسكرايب ومشغل زرار الجرس. يلا بينا نخش. اول حاجه كالعاده هنمسك القلم الرصاص الخفيف بتاعنا اللي هو 3H او 2H او اتش، عائله الاتشات، تمام. وهنعمل خط بالعرض. طبعا انا عارف ان ناس كتير كانت بترسم البق بالطريقه دي، تعمل كده، قال يعني احنا كده بنظلل يعني، ماشي. وتعمل كده، تمام. طبعا احنا هننسى المنظر ده خالص. ابتدي اعمل في النص فوق دايره ودايره ودايره، تمام. شايفين المنظر اللي عامله ده؟ حاولوا على قد ما تقدروا يبقى الثلاث دواير دول بنفس الشكل ده، وفي النص، تمام. هنبتدي من الدايرتين اللي في النص، هنعمل كيرف كده وكيرف كده، ونوصل ده باخر الخط، ونوصل الناحيه التانيه باخر الخط. كده احنا عملنا خط الشفايف اللي فوق. هنبتدي نعمل تماس برضو بالكيرف اللي تحت مع الدايره بتاعتنا. الخط اللي في النص اللي احنا عملناه بالعرض ده ما ينفعش نسيبه بالعرض، لازم بياخد كيرفات. لو انت بصيت عليه واحد قافل بقه هتلاقي ان الخط اللي في النص بتاعه واخد كيرف. تعالى نمشي بالكيرف بتاعنا مبدئيا كده اقرب لموجة. بصوا عامل ازاي من فوق لو هنرسمه من فوق كده. احنا تقريبا رسمنا الخطوط الاوتلاينز الاوليه للبق بتاعنا بالقلم ال 3H. هنبتدي نرسم بالقلم الاتقل منه شويه اللي هو مثلا HB. احنا تقريبا كده خلصنا الخط بالقلم ال HB، الخط بتاع الشفايف. هنبتدي نشتغل بال HB تظليل خفيف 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 حوالين البق وجوه البق عشان ادي الميد تون اللي احنا اتعودنا عليها، عشان ابعد او افصل بين البق والابيض اللي حواليه. يلا بينا. طيب كده احنا خلصنا تقريبا الميد تون اللي احنا عملناه حوالين البق. هنبتدي نشتغل بالقلم الاتش بي تاني ونبتدي نظلل. في هنا نقطه عايز اقولها لكم مبدئيا كده، واحنا بنظلل الشفه اللي فوق دايما غامق، الشفه اللي فوق دايما عند اي انسان اغمق من اللي تحت. ده لسببين: ان هي فعلا لونها بيبقى غامق واغمق من اللي تحت فاتح، والسبب التاني ان اللي فوق مش معرضه للضوء دايما النور ما بيجيش عليها. اللي تحت هي اللي بتبقى بارزه شويه بره البق، فهي اللي النور بيجي عليها، ودايما بيبقى فيها لسعات اضاءه اقوى يعني شويه. طيب دي نقطه عشان واحنا بنظلل، خلي النقطه دي في دماغك. النقطه التانيه اللي تخليها في دماغك ان الشفايف ليها ملمس. معلش انا خطي وحش. الشفايف ليها ملمس، ليها تكستشر، يعني مش زيها زي الجلد مجرد ان انت بتحط تونات غامق على فواتح على ساعات نور. لا، الشفايف عامله زي الاكورديون كده، عشان هي ديزايند انك تبقى بتضحك او بتاكل ففاتح بقك قوي. فعشان كده في الوضع المقفول لما بقك يبقى مقفول بتبقى عامله زي الاكورديون المقفول، عباره عن خطوط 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 وجلد متني على كله، متني على بعضه متني على بعضه. لما بتفردها انت او تضحك بتبان جلد، لما بتقفلها خالص بتبان انها خطوط وحاجات تانيات فوق بعض. هو ده الملمس اللي انا اقصده. فاحنا بنظلل هنبقى حاطين بالنا او حاطين في بالنا ان احنا هنعمل خطوط في اتجاهات معينه هحكي عليها دلوقتي واحنا بنظلل. خلونا نبدا الاول بالشفايف اللي فوق. هنبتدي نظللها وبعد كده نخش على الشفايف اللي تحت، بعد كده نضيف الملمس. هعلمكم ازاي نضيف الملمس. يلا بينا. هنشتغل بالاتش بي، هنظلل فوق وتحت الاول. طيب احنا كده ادينا تظليل خفيف بالقلم اتش بي لفوق ولتحت. طيب هنبتدي نستخدم السن بتاع القلم شويه ونبتدي نعمل التكستشر بتاعنا او الملمس بتاعنا. هيبقى عباره عن في الشفايف اللي فوق خطوط طالعه لفوق، بس بلاش الخطوط دي تبقى خط جنب خط جنب خط، مش عساكر، مش خطوط مستقيمه زي دي، لا، خطوط من عند نص الشفايف واخده كيرف والنص التاني واخده كيرف، حاجه شبه الرموش بس مش مايله قوي، تمام. طبعا انا عارف ان الموضوع يبدو ممل، بس انا عايزك تبقى صبور عشان في الاخر النتيجة اللي تطلع ترضيك يعني. طيب بعد ما عملنا الخطوط دي هنسيح تاني بقلم التسييح او بالمنديل، وهنعيد ونعمل الخطوط دي تاني.
طيب احنا كده خلصنا الشفايف اللي فوق بالقلم الاتش بي. قعدنا نعمل خطوط ونسيحها ونعمل خطوط ونسيحها ونعمل خطوط ونسيحها تقريبا 3 مرات. فاضل ان احنا هنشتغل على الشفايف اللي تحت. احنا لسه مخلصناش، احنا ده كله شغالين بالقلم الاتش بي، لسه هنشتغل بالقلم الاتقل منه. بس خلينا دلوقتي هنبتدي ندي شادوز خفيفه. واعرفك برضو ان الخطوط اللي احنا عملناها فوق دي هنعملها تحت، بس هنعملها بكيرف اوسع شويه عشان الشفايف اللي تحت هي بتبقى مقلبظه اكتر وطالعه لبره اكتر، فعشان تدي ايحاء انها طالعه لبره اكتر هنعمل كيرف اوسع شويه، هيبقى تقريبا بالطريقه دي يعني. وعلى اليمين هيبقى كده. يلا نشتغل. كده خلصنا الخطوط، هنبتدي نسيح تاني ونعمل خطوط مرة كمان. طيب كده هنبتدي نشتغل بالقلم ال6 بي او القلم التقيل بتاعنا، وخليك حذر شويه وانت بتشتغل عشان هقولك على حاجات معينه هي اللي هنعملها بالتونات الغامقه. اولهم هو الخط اللي في النص، الخط ده اول خط هيبقى عنده اغمق حاجه عشان ده مش واصل له نور خالص، هيبقى تقيل جدا جدا. تاني حاجه تحت البق برضه هيبقى غامق، بلس ان احنا هنتاكد ان الشفايف اللي فوق غامق اكتر من اللي تحت. بعد ما هنخلص الشغل بالقلم ال6 بي هقولك ازاي بقى نحط لسعات النور والاستيكه اللي هنستخدمها كتير جدا جدا في الحلقه دي. بعد كده هنبتدي بالقلم ال6 بي اللي احنا بيه، هنبتدي نأكد على الخطوط بتاعه الشفايف اللي فوق. هنرسمها تاني بس بالراحه من غير تقل، واحده واحده، لاير ورا لاير. بعد كده هنبتدي نأكد برضو على الخطوط اللي في الشفه التحتانيه بس بالراحه جدا جدا عشان نحافظ دايما ان الشفه التحتانيه هي افتح من الشفه اللي فوق. بعد كده اخر حاجه هنبتدي نستخدم الاستيكه بتاعتنا، ويا ريت المره دي تكون استيكه قلم، في قلم كده عباره عن استيكه هنبريه كويس، وهنستخدم سن الاستيكه ده في ان احنا نعمل خطوط برده فوق في الشفه اللي فوق وخطوط في الشفه اللي تحت. بس الشفه اللي تحت يبقى فيها مساحات ضوء كبيره شويه، هي دي اللي هنركز عليها. هيبقى مثلا مساحات الضوء دي في الحته دي كده في نص الشفه، وفوق يا دوبك هنعمل شويه خطوط بيضه بسيطه عشان تدي تكستشر اكتر للشفه او تدي ملمس حقيقي للشفه. يلا بالاستيكه. كده احنا خلصنا الهايلايتس اللي احنا عملناها بالاستيكه، سواء بالخطوط اللي احنا عملناها في الشفايف اللي فوق او الشفايف اللي تحت. فاضل ان احنا نعمل حاجه اسمها انعكاس الضوء اللي في الشفه اللي تحت، اللي احنا عملناه في حلقه المناخير المره اللي فاتت لو تفتكروا. هنعمل في الحته دي كده ضوء خفيف جدا، مش ضوء ابيض قوي، ضوء خفيف جدا. ده بيبقى نتيجه انعكاس الضوء اللي نازل من فوق لما يخبط في هدومنا او في جلدنا او في حاجه ويترد تاني لفوق. تمام، بيبقى الخط ده بين اقصى حته فيها شادوز تحت الشفايف والشفايف نفسها. تعالوا كده نعملها، وتعالوا نتقل الشادوز اللي تحت البق شويه اكتر بالقلم ال6 بي. وبكده نكون خلصنا البق. تعالوا نراجع تاني على الخطوات اللي احنا عملناها واحنا بنرسم البق من الاول للاخر. طيب مبدئيا احنا ابتدينا ان احنا عملنا خط بالعرض، بعد كده رسمنا عليه الكوره دي في النص والكوره دي والكوره دي. باستخدامهم قدرنا نعرف اللاين بتاع الشفاف اللي فوق، ان احنا نمشي كده مماس مع الكورتين اللي فوق، بعد كده نقفل مع الكوره اللي تحت. والخط اللي في النص ده قلنا ان هو بيتعمل بكيرف شبه موجه البحر كده شويه. لما خلصنا الخطوات بتاعتنا او اللاينز بتاعتنا قدرنا نعملها باستخدام القلم ال 3H. ابتدينا نشتغل بالدرجات التانية اللي هي HB وال6 بي او اي درجات غامقه واحده واحده. ابتدينا نظلل الشفايف اللي فوق اللي هي غامقه اغمق من اللي تحت، وابتدينا نعمل الخطوط التكستشر اللي موجوده في الشفايف اللي فوق بالطريقه اللي احنا قلنا عليها، اللي هي كيرفات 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 كيرفات، مش خطوط جنب بعض. وهكذا في اللي تحت برضو، الشفايف اللي تحت الكيرفات بتاعتها اوسع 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 عشان هي المفروض مقلبظه اكتر وطالعه اكتر. بنعمل اغمق حاجه بالقلم ال6 بي هي المنطقه اللي بين الشفايف اللي هو الخط ده. بعد كده بنشتغل بالاستيكه كتير جدا عشان ندي شويه لمعان في الشفايف اللي فوق ومنطقه اللمعان المدرجه اللي في الشفايف اللي تحت اللي هي لسعان نور. وبكده نكون خلصنا رسمه البق تماما. اتمنى يكون الحلقه دي كانت مفيده بالنسبه لكم، انكم تقدروا تطبقوا كل الخطوات دي معايا. تبعتوا لي شغلكم ورسوماتكم على الانستجرام، هتلاقوا اللينك في الديسكربشن ايه منعم. واتمنى تكونوا استفدتوا. ولو عندكم اي استفسارات او اي اسئله سيبوها لي في الكومنتات، هنعمل فيديوهات ان شاء الله هنرد على كل الاسئله بتاعتكم. ولو انتم ما عملتوش شير يا ريت تعملوا شير ولايك وتعملوا سبسكرايب في القناه لو انت لسه مش مشترك معانا، ودوس على زر الجرس عشان يوصلك الحلقه الجايه ان شاء الله. كان معاكم منعم، باي باي.